السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. صادي يلتقي رئيس الفيفا منذ 2000، يعني هذه حاجة تاريخية، منذ 2017، منذ الحاج محمد راوراوة، يعني مكاش رئيس اتحادية. خلينا من الشاب دين عمارة، الشاب دين عمارة ما خلاوش يخدم، الشاب دين عمارة ما خلاوش يخدم، يعني وين شافوه زغد ياه، وكانوا كاينين واحد المراكز اللي ما خلاوش يخدم. هذه هي، نقولوا باللي ما كان لا هضره تاع Foot 106 قال لك باللي صديق تاع 2017 لا والو. ها ولا اللي يعرفه، شو اللي يعرفه، ها اللي يعرفه، هذا هو اللي يعرفه. وليد صادي صح يعرف انفانتينو، انفانتينو يعرف وليد صادي، لان وليد صادي مع خاصة الحاج محمد راوراوة اللي كان، وهذو اللقاءات يعني كل اللقاءات اللي رانا ننظمهم له السيد الحاج محمد راوراوة هو مشكور. والتقى رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم يوم الثلاثاء رئيس الاتحاد الدولي الفيفا انفانتينو بمدينة زوريخ السويسرية، ويعتبر هذا اللقاء الأول الذي يجمع بين طرفين منذ انتخاب صادي على رأس الهيئة الكروية الجزائرية في 21 سبتمبر الماضي. وكان انفانتينو قد هنأ صادي يعني بعد انتخابه على رأس الفاف، ومشيد بمؤهلاته وخبرة الرئيس الجديد التي ستكون لها أثر في تطور كرة القدم الجزائرية. كما أكد رئيس الفيفا دعمه الكامل لرئيس الفاف وجاهزية هيئته لتقديم مساعدات اللازمة لصادي من أجل يعني بلوغ أهدافه وطموحاته، معبر بالمناسبة عن تمنيه بالتوفيق لوليد صادي ومكتبه الفيدرالي في التحديات المقبلة التي تنتظرهم في كرة القدم الجزائرية. إن شاء الله يا ربي، خاطر على هذو امور تزيد يعني moral، طلع ال moral هذه، يعني طلع ال moral. خلينا من هذوك التشقاوش اللي كان يقول لك وليد صادي ما كان والو، منا. ها تشوف وليد صادي شكون اللي يعرفه. وليد صادي ما يحوش على واحد يعرفه، وليد صادي يعرفه الكبار، هذه هي. وليد صادي يعرفه الكبار، هذه يا خويا. ان شاء الله بربي نزيدو نشوفو يعني امور يعني افضل من هذه، ان شاء الله بربي نزيدو نشوفو امور افضل من هذه خويا. هذه هي، وهذه تشوف. تشوف وليد صادي في زوريخ والمنتخب الوطني في قسنطينة، ماشي كيما وقت فات رئيس الفاف لاصق في مدرب وين يروحوا معاه، تحسب باللي يعني ما كاعش تحسب كاع. هذه يا خويا ناس تخدم خويا. ايوا الناس تخدم خويا، الناس تخدم. ناس جات تخدم، ما جاو جيعانين يحوسوا على الدراهم. ناس جات شبعانه l'équipe nationale، جات شبعانه الاتحادية الجزائرية. ناس جات تخدم باش يكون على بالكم. ناس ما جاتش تمد الدراهم للناس باش يهضروا عليها في الفيسبوك ويهضروا فيها. هذه اللي كنا نحوسوا عليها حنايا. حنا نحوسوا على ناس اللي تخدم، نحوسوا على ناس اللي تخدم. نبدا نقولوها خاطر علاه قتلتونا مؤامرة. اليوم ها ولا ديروا واحد اللي يعرف لهذه المؤامرة يحبسها لكم. كيف انتم تحضروا مؤامرة ومن جهة واحدة اخرى طايحين لا ما خاصناش، باغيين ديروا لنا، بغيتو ديروا لنا دميات، كنتو تحوسوا على الدميات. هذه هي، تحوسوا على الدميات. هذه هي حاسبينها سهلة. هذه الصورة التي لا تعجب المخنث وجماعته المسعورة. التصويرة هذه تاع هذه ودي انا نقول لك. انا نقول لكم عليها ودي. يا حسرة يا حسرة يا حسرة، هذو الوقت اللي كنا نحوسوا عليها خويا. الى الامام الى الامام الى الامام الى الامام، لا للرجوع. صاي قلعنا، الجزائر قلعت في الرياضة، خلينا قلعنا في شوية واحدة اخرى، بصح قلعت الجزائر في الرياضة. ها الاصلاح، راح نبداو الاصلاح. هذه هي، هذو هما الناس اللي تخدم خويا. في شهر رئيس اتحادية قاعد يجري مور المنتخب، مور المدرب، غازل موراه باغي يبان معاه باللي راه المدرب يرضى. كاش كل واحد خدمته، كل واحد خدمته. هذه هي. هذه هي خويا، تحية كبيرة. والله تحية كبيرة خويا، يعطيهم الصحة. قلعناه، بقاو هنا، يبقى هنا البكا 6 سنين ولا 6 سنين. ها داروها عملوها، داروها عملو 6 سنين ولا بزاف ولا ها صعيب بزاف. ها بقاو غير دارو عملول بزاف ولد عمي. ها صعيب، ها دارو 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 عملو دارو عملو، دارو لنا خدمو لنا، دارو لنا خدمو لنا بزاف. صعيب صعيب ديك الشعبوية تاعكم بزاف. بقاو هنا الشعبوية تاعكم ولا ها صعيب، ها صعيب خويا. با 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 قاعدة كي دايرة لك، قاعدة كي دايرة لك. الله طيب، ما يبغوهاش هذه، ما يبغوهاش. الله طيب، الله طيب، الله طيب. تاكل على روحو باك، تاكل على الشخصية تاعو. با شوبا الله طيب. با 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 با. توزيعة هايلة، توزيعة هايلة. والكفاءة، والكفاءة خويا، الكفاءة. أنا نقول لكم والله تحية الكفاءة برك. والله قال لك اللي ما كاش كفاءة والله برا قاعدة. مالكم ما خاصو bricole ولا صايكا ولا اللي يجينا يجي مراسل تاع الاتحاد الافريقي يديروا له l'anniversaire. سيت انا وقلت الصورة كي دايرة فين، قلت الصورة كي دايرة، شفت الصورة كي دايرة، قلت الصورة كي دايرة فين. قلت با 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 با، غير بشوية عليهم ربي صادي خويا، غير بشوية. ياه مخنث قال لهم الصاعدين عرفوا ما دام. صادي ما دام، ها قولوا لك ما دام ما دايرة. ها روح شوف. هالك ياه انكم كو سكتو، يسكت normal. قالوا ولاد الجزائر، صادي ود الجزائر، بالماضي ود الجزائر، راهو جزائري، كاع ولاد الجزائر هادو. نتوما وليتو بغيتو تفرقوا، كاين ناس، كاين ناس اعداء وانتوما صالحين للجزائر. يا وعملية تطهير كرة القدم الجزائرية متواصلة بلا هوادة ولا رحمة، ولن يتوقف أبدا عن كل من هذا من عاز في الأرض فساد. الطوفان إصلاح رياضي، قلع خويا، هذه هي الإصلاح الرياضي، قلع. ياه نوريكم منا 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 منا، هاو تشوف، هاو نوريكم منا منا منا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، و partagونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.